ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. كل سنه وانتم طيبين. معانا النهارده مقارنه جديده برضو الناس طلبتها في الكومنتات، وهي مقارنه ما بين اوبو رينو 7 5G وبين هواوي بي 50 او بي 50، باعتبار ان الاتنين اسعارهم قريبه جدا من بعضها. تعالوا علشان نعرف مين فيهم هو الافضل. لو عندك اي سؤال او استفسار اكتبه تحت في الكومنتات، ولو محتاج اي مقارنه بين هاتف وهاتف تاني برضو اكتبها في الكومنتات. يلا بينا، خلينا نشيل الكرتون على جنب، لان كرتونه الرينو 7 او الهواوي بي 50 فيها كل حاجه: كفر، حمايه، ادابتر الشحن، واير الشحن، كل شيء موجود داخل الكرتونه، مش محتاج تشتري اي اكسسوري للموبايل. اول نقطه هنبتدي بيها وهي التصميم. يعني مثلا عندك اوبو رينو 7 وزنه 183 جرام وسمكه 7.8 ملم. لما تروح عند الهواوي بي 50 هتلاقي وزنه 181 جرام وسمكه 7.9 ملم. يعني الأنحف فيهم والأخف وزن هو أوبو رينو 7. نقطة تانية مهمة جدا خلينا نروح لها، وهي الشبكات وسرعة الإنترنت. عندك في الأوبو رينو 7 طبعا بيدعم شبكات الاتصال الجيل الخامس، لذلك سرعة الإنترنت عالية لأنها 2.7 جيجا بايت في الثانية الواحدة، وطبعا تقدر تركب فيه خطين. لكن لما تروح عند الهواوي بي 50 على قد ما الجهاز امكانياته قويه جدا، الا انه للاسف ما بيدعمش شبكات الاتصال الجيل الخامس، اخره معاك 4G، لذلك سرعه الانترنت 2 جيجا بايت في الثانيه الواحده. هنا في الاوبو كانت 2.7، هنا 2، وطبعا برضه تقدر تركب فيه خطين. يعني كاسرع في الانترنت برضه لسه عند الاوبو رينو 7. بالنسبه للمعالج اللي موجود في الهواوي بي 50، معالج قوي جدا لانه كوالكوم سناب دراجون 888 معماريه 5 نانو اوكتا كور، ومعالج رسوميات ادرينو 660، فالجهاز سريع جدا. كذلك برضو لو رحت عند الاوبو رينو 7 برضو هتلاقي المعالج ميديا تك دايمن سي تي 900 برضو سريع، معماريه 6 نانو اوكتا كور، ومعالج رسوميات الجي بي يو المسؤول عن جرافيكس والالعاب مالي جي 68 ام سي 4. بص، من غير ما اقول المعالج مين فيهم الاقوى، لان في ناس كتير جدا بتزعل في الكومنتات، سواء ميديا تك دايمن سي تي 900 او كوالكوم سناب دراجون 888، الاثنين المعالج ممتاز او فوق الممتاز. اي جهاز هتاخده فيهم المعالج بتاعه قوي. يعني انا مش هقول المعالج هنا اقوى او المعالج هنا اقوى، لان الاثنين اصلا ممتازين. خلينا نروح للنقطه رقم 4 وهي الشاشه. هنبتدي مع شاشه الاوبو رينو 7. طبعا حجم الشاشه ده 6.4 انش، نوعها اموليد، دقتها 1080 في 2400 بكسل، جودتها فول اتش دي بلس، ومعدل تحديث الشاشه 90 هرتز، واقصى سطوع للشاشه هو 800 شمعة. الجميل قوي في الشاشه بتاعت الاوبو رينو 7 ان عليها طبقه حمايه من الجوريلا جلاس 5 علشان تحميه من الصدمات. طبعا بتدعم خاصيه الاتش دي ار 10 بلس اولوز اون ديسبلاي، وضع حمايه العين والوضع الليلي، فيها 16 مليون لون. بالنسبه للشاشه بتاعت الهواوي بي 50 برضو ممتازه، ولكن حجمها اكبر شويه لانها 6.5 انش، اكبر ب1 انش من الاوبو رينو 7، ونوعها اوليد، وجودتها فول اتش دي بلس، ومعدل تحديثها 90 هرتز، وفيها خاصيه اولوز اون ديسبلاي، وضع حمايه العين، الوضع الليلي، 1 مليار لون. برضو السطوع بتاعها عالي جدا جدا. يعني الشاشتين ممتازين بصراحه، سواء الاوبو رينو 7 او الهواوي بي 50، ولكن الشاشه الاظبط فيهم او الاقوى فيهم هي شاشه الاوبو رينو 7 على الاقل، لان فيها اتش دي ار 10 بلس، وفيها كورنينج جوريلا جلاس 5 علشان تحميها من الصدمات. ده طبعا مش موجود في شاشه الهواوي اللي معرضه انها تتكسر بسهوله، خاصه ان ظهر الجهاز كمان زجاج ومعلهوش طبقه حمايه، فالجهاز ممكن يتكسر بصوره كبيره. يعني مساحه التخزين الاثنين زي بعض، هتلاقي هنا في الاوبو 128 مع 8 رام و256 مع 8 رام، كذلك الهواوي بي 50 منه 128 مع 8 رام و256 مع 8 رام. الاوبو تقدر تزيد فيه ميموري كارد عادي جدا، ولكن المشكله هنا في الهواوي تقدر تزود له ميموري، مفيش اي مشكله، ولكن هيكون نانو ميموري بيكون حجمه صغير جدا وبيكون سعره غالي، ما هواش الميموري الطبيعي، ولكن برضو يظل الاثنين تقدر تحط فيهم ميموري كارد زياده. البطاريه في الاثنين مختلفه، لان الاوبو رينو 7 بطاريته 4500 ملي امبير، وبيدعم الشحن السريع بقوه 65 واط عبر منفذ الشحن اليو اس بي تايب سي. كذلك برضو الهواوي بي 50 البطاريه 4100 ملي امبير، برضو بيدعم الشحن السريع من خلال منفذ الشحن تايب سي اللي موجود هنا، ولكن قوه الشحن برضو 66 واط، يعني هنا 66 واط، هنا في الاوبو رينو 7 65 واط. ولكن اللي يخلي البطاريه بتاعت الاوبو رينو 7 متفوقه هي انها 4500، هنا 4100.
يعني الاتنين نفس سرعة الشحن، ولكن اللي هتقعد معاك وقت أطول هي بطارية الأوبو رينو 7 اللي هيفول التليفون من 0 ل 100% في 31 دقيقة فقط. النقطة اللي جاية بصراحة زي ما احنا شايفين الأوبو متفوق في كل شيء، ولكن النقطة اللي جاية متفوق فيها هو الهواوي بي 50. ليه؟ لأنه مقاوم للماء والغبار بمعيار الاي بي 68. أقدر أحط التليفون داخل المية لمدة نص ساعة على عمق 1 متر مش هيحصل فيه أي حاجة، لكن الأوبو رينو 7 للأسف مفيش أي طبقة حماية ضد أو مقاومة للماء والغبار، جه عليه مية هيخرب منك على طول. بالنسبة للصوتيات برضو المتفوق فيها هو الهواوي لأن السماعة الخارجية ستيريو، أما في الأوبو للأسف سماعة عادية. بس الجميل إن الأوبو فيه منفذ للسماعة السلك الاي او اكس تحت زي ما انتم شايفين، أما الهواوي ما فيهوش أي منفذ للسماعة السلك الاي او اكس، فأنت مضطر يا إما تشتري له سماعة بلوتوث يا إما تشتري له سماعة طيب سي تركب هنا، وفي الحالتين سعرهم غالي. اصدار البلوتوث في الجهازين هو 5.2 والاثنين بيدعموا خاصيه الان اف سي. التليفونين دول سواء اوبو رينو 7 او هواوي بي 50 ما فيهمش راديو اف ام. بالنسبه للكاميرا الاماميه خلينا مع الاوبو رينو 7. العدسه الاماميه دي 32 ميجا بكسل فتحه عدسه 2.4 فيها بانوراما وبتصور فيديو فول اتش دي، لكن الهواوي على قد ما العدسه اقل يعني 13 ميجا بكسل، هنا العدسه الرئيسيه ما هياش 32 لكنك تقدر تصور بيها فيديو 4K، لذلك الكاميرا الاماميه اقوى من اللي موجوده في الاوبو رينو 7. برضه فتحه عدسه 2.4 وفيها بانوراما زي الاوبو رينو 7 وزياده ان فيها HDR وتقدر تصور بيها طبعا فيديو سلو موشن. الهواوي في الكاميرا الاماميه هو اللي افضل. المستشعرات في الاثنين واحد زي التقارب، التسارع، البوصله، الجيروسكوب في الاثنين. الكاميرا الخلفيه اللي موجوده في الهواوي بي 50 اقوى، بس خلينا نشرح الاول او نعرف ليه اقوى. عندك الاوبو رينو 7 ثلاث عدسات 1 2 3 مع الفلاش. العدسه الرئيسيه دقتها 64 ميجا بكسل والثانيه 8 ميجا بكسل بتاعه الزاويه الواسعه او الالترا وايد انجل، و2 ميجا بكسل الاخيره بتاعه الماكرو. طبعا هتقدر تصور بها فيديو 4K وفيديو فول اتش دي، فيها تقنيه التثبيت الرقمي EIS عشان لو التليفون اتهز مني وانا بصور الفيديو يطلع واضح، وطبعا تقدر تصور بيها فيديو سلو موشن. لكن الكاميرا بتاعه الهواوي الوضع مختلف، لان عندك العدسه الرئيسيه دقتها 50 ميجا بكسل، الرئيسيه فيها تقريب بصري OIS و13 ميجا بكسل بتاعه الزاويه الواسعه، بس الجميل بقى ان فيها تقريب بصري حتى 5x وتقريب رقمي لحد 50x، يعني ممكن تصور من على بعد بدقة عالية جدا جدا. وبرضه تقدر تصور بيها فيديو 4K وفول اتش دي، وفيها تقنية التثبيت الرقمي EIS وفيديو سلو موشن. ولكن الهواوي الكاميرا الاماميه والخلفيه افضل من الاوبو رينو 7. طيب بما انك وصلت لحد هنا من الفيديو، فيعني انا مش قادر اختار مثلا اقول ده بشكل مجمل اجمل من ده او اشتري ده وما تشتريش ده. الجهازين كويسين سواء معاك الاوبو رينو 7 او الهواوي بي 50 اللي اجهزه قويه جدا، بس انت اللي تقدر تقرر. يعني مثلا الاوبو رينو 7 في منفذ اي او اكس، البطاريه اعلى، سرعه الانترنت اعلى، وفوق كل ده الجهاز اصلا 5G. لكن عندك الهواوي بي 50 تقريبا نفس الفئه السعريه بس 4G. انت عايز جهاز 4G ومش مهتم وبس عندك الكاميرا اهم حاجه، ولا يفرق معاك جهاز يكون عملي و5G وفي نفس الوقت الكاميرا قويه؟ فانت سواء اشتريت ده او اشتريت ده الاثنين كويسين، ولكن لو انا اللي بختار بصراحه هشتري الاوبو رينو 7. يعني انا عايز جهاز متكامل، عايز جهاز فيه خدمات جوجل. طبعا خدمات جوجل في الابديت الجديد موجوده في كل تليفونات هواوي، بس برضو ليها تريكه برضو مش سهله. فانا احب جهاز يكون سلس مثلا زي اوبو رينو 7 في منفذ اي او اكس، اقدر احط له ميموري بسهوله، مش لازم اشتري نانو ميموري علشان اركب، بطاريه عاليه برضو معالج قوي. فانا لو بشتري ما بينهم صراحه هشتري اوبو رينو 7. مش معنى كده ان الهواوي بي 50 جهاز سيء، الجهاز ممتاز، لكن رأيي أنا الشخصي أوبو رينو 7 بالنسبة للي سألني على المقارنة. اللي عنده أي سؤال يكتبه في الكومنتات تحت، واللي محتاج أي مقارنة برضو اكتبها في الكومنتات، وأشوفكم في فيديو جديد قريب. مع السلامة.